لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير عليكم، صباح النور، لمس الخير عليكم. جيت نوجد الخفاف كما كنت بديت نوجده معاكم. حبيت نحط لكم الوصفة قبل ما الدخول المدرسي، على بالي بلي بزاف البنات يسحقوها، وانا من هذا منكم نحب نديرو نهار الاول تاع الدخول المدرسي باش تجي لا رونطري ان شاء الله خفيفه عليهم. بالنسبه للمقادير عندنا 2 كيلات تاع دقيق رطب، انا نستعمل دقيق اكسترا فان. عندنا باكي تاع خميرة الخبز اللي فيها 15 غرام، مغرفة صغيرة تاع الملح، الساندويتش دا حبيتو اختياري. نطم كلش بالماء، وهذه حتكون المقادير تاعنا تاع الخفاف تاعنا. يجي بزاف بنين كيما تاع الخفافتي، ويجي خفيف ويبقى لكم ويخرج لكم كميه كبيره كما تشوفوا انا بزوج كيلات هذا ما بك شحال نخرج حبات. هاد الوصفه درتها لكم بمقادير قليله باش تقدروا تجربوها، واذا عجبتكم تزيدوا بالضعف الكميه ان شاء الله. هنا بعد ما عجنتو بالبيتخان نزيد نعجن شويه بك بيدي. دوك نوريكم هنايا قوام تاع العجينه اول حاجه كيش حتكون. ما تخافوش كون هذيك خاطر كي يخمر حيزيد يشرب هذاك الدقيق الماء وتولي لكم عجينه هايله. هنايا هذه الحركه قلت لكم عليها بيدي باك نضربو هذيك ندخل فيه الهواء لداخل العجينه. هذه خطوه اساسيه بالنسبه لي انايا باش خفاف تاعي يجيني ناجح. كما قلت المقادير نوفر نورمال في كل بيت، مي بصح هالخطوات الصغار هما اللي اساسيين باش تجيك بزاف هايل. هنا بعد ما كملت العجينه تاعي حطيتها حتى بجهه باش تخمر. هلا هنايا رجعت العجينه تاعي لقيتها جا خمرت سخانه كما على بالكم. انا رايحه ندير بتي تيست الحبه الاولى نشوف اذا خمرت لي مليح، والزيت بيان سور كنت حطيتها تسخن من قبل. على هنا يعني بديت نطيب كما على بالكم. الزيت لازم تكون سخونه مليح باش الخلط تاعكم يطيب لكم بالخف ويتنفخ لكم مليح ويدير لكم يجيكم داخل خفيف. الطريقه كما راكم تشوفوا في التصاور، نحط العجينه تاعي نورمال نرمي عليها زيت من الفوق ونقعد ندور فيها حتى كي تطيب. كاين اللي يقولك ما ترميش عليها زيت من الفوق، انا نعجب خايفه نرمي عليها زيت من الفوق تجيني بزاف بنينه وهايله. هذه هي انا بعد ما كملت طيبت كامل الحبه تاعي بنفس الطريقه. هذيك الكميه اللي خرجت لي كما كنت تشوفوا الله يبارك. قلت لكم 2 كيسان تاع دقيق يعني ما يعادل 400 غرام تاع الدقيق رطب. تخرج لكم هذه الكميه هذه كما راكم تشوفوا. نتمنى تجربوا الوصفة إن شاء الله، واللي بدهم دخلوا المدارس نقول لهم دخل مدرسي موفق إن شاء الله، واللي مازال ما دخلوش نقول لهم إن شاء الله العقوبة لكم تدخلوا إن شاء الله بالصحة والعناية هذا العام. هذه إن شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي وتجربوها. شوفوا هذيك الخفة هذيك الهشاشة كيفاش جا طري ما جاش مزيت، جا بزاف بنين كما كنتوا تشوفوا الداخل فارغ خفيف ما شاء الله. ما عندي ما نقولكم، ما كنت تشوفوا بعينيكم. فوالا انا بقى نقول لكم استودعكم الله وحفظه الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.